نشرة أخبار النادي الأهلي في أقل من دقيقة، معايا 5 أخبار مهمين جدًا بعد هزيمة الأهلي من الترجي. قبل ما أقول لك عليهم عايزك تصلي على النبي، ولو مش متابعني يبقى لازم تتابعني. أول خبر، إدارة النادي الأهلي خصمت 30% من مستحقات اللعيبة. أنا شايف إن الرقم ده مش كفاية بعد الفضيحة اللي حصلت في ماتش الترجي. الخبر التاني، في كلام بس مش أكيد إن إدارة النادي الأهلي بدأت بالتواصل مع حسام البدري عشان يمسك تدريب النادي الأهلي. حسام البدري مش مبانع، بس المشكلة الوحيدة هي الشرط الجزائي للمدرب مع الفريق الليبي اللي تقدر ب100 ألف دولار أمريكي. أما الخبر الثالث، يعتبر النادي الأهلي خسر 350 مليون جنيه طبعا بعد الهزيمة من الترجي، علشان الكاف علت قيمة جايزة بطل دوري أبطال أفريقيا ل6 مليون دولار، وطبعا غير المشاركة في البطولات الدولية وغير المشاركة في كأس السوبر الأفريقي. كل دوت النادي الأهلي خسره بخسارة ماتش الترجي بسبب البخل والمدرب السيء. رقم 4، عودة المدرب فايلر أو كولر. الكلام دوت ملوش أي أساس من الصحة، الاتنين دول مش هيرجعوا النادي الأهلي بشكل مؤكد 100%. أما الخبر الخامس اللي هيصدم كل أهلاوي، لعيبة النادي الأهلي والمدرب واخدين أجازة لغاية عودة النادي الأهلي في الدوري، أجازة مدتها 5 أيام. معلش، اللعيبة تعبت وبتتكافئ على تعبها. اكتب لي رأيك أنت في الكومنتات على المهزلة اللي بتحصل في النادي الأهلي. وبس كده.